السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هذا النهار غادي نشارك معكم واحد الخريجة اللي جات على غفلة، على دارنيير مينوت، ما كناش معولين عليها. غندير واحد البيكنيك مع العائلة ديالي للبحر. كيف ما كتشوفوا خرجت عندنا الشميشة هذا النهار. وجدت واحد البيكنيك غير بسيط جدا، ما وجدت والو، غير وجدت الحوايج اللي وريتكم معايا. شرينا لي ساندويتش اللي دينا معنا، شريناهم، وانا درت شويه اتاي، وجدت واحد الترموس ديال اتاي. كيف ما لاحظتوا معايا وجدت ديت اللي كان عندي في الدار. كيف ما لاحظتوا معايا شويه مطيشه الزيتون وشويه الفواكه كانوا عندنا في الدار. المهم ما كناش عوالين على هذا الخرج هذا لا ديرنيير مينوت. منين شفنا الشميشه قلنا علاش لا ما نخرجوش هذا النهار مع الولاد في العطلة. العائلة كاملة سمحوا لي في العطلة، وقلنا علاش لا ما نمشيوش نبروفيتيو بهاد الشميشة هذه، نمشيو بها البحر. وكيف ما كتشوفوا معايا المناظر الجميلة والجو غزال، ولكن شوية البرد، واخا الشميشة هكا فيها البرد بحال حنايا مقربين البحر. البرد بزاف ولكن ما كاين مشكل، وحنايا تنزهنا هاد الخريجه هادي كانت غزاله. مشينا للبحر وتفوجنا شويه الحمد لله. وحتى لي زانفون خرجوا باش يفوجوا شويه، ما يبقاوش جالسين غير في الدار مع التلفازه. ومهم خرجناهم باش يبدلوا شويه الروتين ديال كل نهار. وغادي نخليكم مع الفيديو. البنات كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا وصلنا للبحر. كيف ما كتشوفوا راه خاوي، ما فيه حتى حد، حيت راه البرد، واخا الشميشه البرد بزاف. والناس غير كيتمشاو وغير هنايا يمتي تبالد مع العائله ديالهم. وهنايا كنا كنقلبوا على الطبله باش نمشيو ناكلوا عليها، ولقينا هاد الجريده هادي ولقينا فيها الطبالي، ومشينا انستالينا فيها وكلينا. ارتحينا شويه عاد باش مشينا. درنا واحد الجوله في البحر، تمشينا على البحر ان شاء الله. وغادي تبقاو معي ان شاء الله باش تشوفوا الجوله اللي درنا في البحر. وهانتوما معايا، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وهذا النوع ديال لي فيديو. كتبوهم لي في التعليق الى عجبكم هاد الفيديوهات هادو، علاش لا نبقى نبارطاجي معكم هاد النوع ديال لي فيديوهات. البلايص اللي كنمشيو ليهم. ومهم كنهضر على الناس اللي ساكنين هنايا في المنطقه اللي ساكنه فيها. نبقى نبارطاجي معكم النواحي اللي ساكنه فيها. وكنتمنى ان شاء الله يعجبوكم هاد الفيديوهات هادو. وغادي نخليكم مع الفيديو. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا من بعد ما سالينا من الغداء تغدينا وفيه كل شيء، مشينا درنا جولة على البحر. كيف ما كتشوفوا البحر غزال، ولكن كيف ما قلت لكم عاود غنعاودها، راه البرد البرد البرد، حتى واحد ما كانش بزاف ديال الناس. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا تمشينا شويه على البحر، و من بعد رجعنا.
وكيف ما كتشوفوا هنايا دخلت للدار و مع دخلنا شويه معطلين. هنايا درت ليهم غير جيت نوجد ليهم واحد العشيوه غير خفيفه دغيا دغيا. درت ليهم تورتيه بلي زيبينار والبصله كيف ما كتشوفوا في الفيديو. قليت البطاطا وحتى جيت فيها البصله ولي زيبينار. قليت هنايا درت واحد 3 ديال البصلات، خليتهم حتى تشحروا مزيان. عاد زدت عليهم لي زيبينار، حيت لي زيبينار دغيا كيتبانوا دغيا كيطيبوا. دوك لي زيبينار اللي كنشريوهم في لي ساشي. ومن بعد غادي ندير عليهم لي بزار وشويه سكينجبير وشويه الملحه. وغادي نخليكم ان شاء الله مع الفيديو، غادي تلاحظوا معايا كيفاش غيكون غتكون هاد العشيوه ديالي. وهانتوما معايا حتى الاخر ديال الفيديو. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعه ديالكم. غادي نجي ندير الطبقه الاولى هي البطاطا، غادي نديرها لتحت، النص ديال البطاطا نديرها لتحت. ومن بعد نجيب داك الخليط ديال لي زيبينار والبصله غادي نديرها من الفوق. ومن بعد هذيك النص الاخر ديال البطاطا نديرها من الفوق كي تورتيه عاديه، الا هي درنا في الوسط ديالها لي زيبينار والبصله، وكتجي فريمون لذيذه غزاله. فرانشمون غيان ادير، واخا طبق عادي جدا وسهل، ولكن في البنه والمذاق ديالو كتجي غزاله. ما نقول لكمش على المذاق ديالو، جربوها فرانشمون غيان ادير، ما غاديش تندموا الا جربتوها. ومن بعد غادي نجيب 5 د البيضات، نتوما على حسب الاشخاص ديالكم، حيت انا هذا الطبق هذا عائلي. نتوما الى على حسب الافراد ديال العائله اللي موجودين عندكم في الدار. انا درت 5 البيضات وكبيت على هذا الخليط ديالي. غادي نخليها تطيب من التحت، ومن بعد نجيب من تطيب ليا من التحت نجي نقلبها باش يطيب النصف الاخر هذاك اللي من الفوق يطيب عاود حتى هو. وعاد باش نجي نقدمها في الطبق ديال التقديم. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا كان نحيدها من هذاك اللي كان لاصق في المقلاة باش تسهل عليا الطريقه ديال منين نجي نقلبها. فوالا كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا قلبتها كتجي على هذا الشكل هذا. وهنايا جيت باش نحضر واحد السلطه اللي غادي نرافقها بهذا الطبق ديالي ديال التورتيه.
احتاجيت فيه كيف ما كتشوفوا الخس، شويه الطماطم، شويه د سوريمي، شويه د الذره كيف ما كتشوفوا المايس. صايي غادي نميلونجي داكشي كامل ونجيب لا فينيغريت اللي غادي ندير عليها من الفوق. جبت واحد جوج ديال المعالق ديال زيت الزيتون، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال هذاك القزبر اليابس، شويه د الثومه، ودرت فيه واحد الملعقه ديال الخردل ولا لا موطارد، باش درت بها هاد لا فينيغريت اللي كتشوفوا معايا. وصافي البنات وهنايا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي ديال هذا النهار. بسيط جدا وعادي ولكن كتجي غزاله. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وهنايا غادي نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.